ما يرحم الغيوي، كان قلبه ركيك مو مثل قلبي قوي، ولا عافيته مثل عافيتي، ولا ملكيته مثل ملكيتي، والفلوس يجيب العروس. ألف رحمة على ذاك الأبو اللي ما شافته عيني، المسيكين عود تزوج على مرته. قومي يا رازقية بعد ذاك الردح وفرحانة بعرسه دوقعي، وما طولت لها شهر ولانها ميتة. هو خرب بيتي يعني سنة أقل سنة ولانه ميت. أقول لكم أنتم ضيفتوهم ولا لا؟ لا عمي بعدنا، أمشي البيت نذبح لهم. ايش تذبح؟ دجاج أبوي. إيه جوية وأخوها يستاهلون نذبح لهم طلي. رحمة الله على والديك، ما تقصر بعوده، أريدك طيب. لا خالص تيوي، نفخ لا تنفخ روحك وانا اعرفك بس غلف، ويو صرت عن ترى زمانك لا تظن بيك اعترف. ترى عم جويع كريم وايده.